بتصور انه الشعب الفلسطيني وكمان باقي الشعوب اللي عايشه في صراعات وتبحث قدر الامكان عن امكانيه حدوث واقع افضل واحسن. ومن وجهه نظرنا الشخصيه انه السلام هو طبعا من الاشياء اللي بفكر فيه شعبنا، لانه بيضمن بصفه عامه حدوث استقرار بعد كل الخلافات والصراعات اللي حصلت. الشعب الفلسطيني بيطلع على مشروع اعاده الاعمار، الشعب الفلسطيني بيطلع على اعاده التعليم والصحه كويس. وفي هذا الوقت الصعيب جدا صار التطلع على هذا الموقف او هذه الافكار بشكل اكثر لتحسين الاوضاع المعيشيه وتحسين الاوضاع والبعد عن مغبات الحرب. السلام نتمنى ان يكون في سلام بس مبني على العداله اللي المجتمع الدولي اقر قوانينها. انا من وجهه نظري انه اذا كان في سلام واضح وصريح ويخدم مصلحه الشعوب كيف ويكون عادل، طبعا نحن مع السلام. أتمنى من الله العلي العظيم إنه يوقف الحرب علينا والشعب يعم بالسلام والأمن، عشان إحنا شعب تعبنا كثير للأمانة، وشعبنا كافح على أرض قطاع غزة من اللي شفناه واللي مرقنا اللي عدى علينا الفترة اللي فاتت، وشفنا مآسي كثيرة. نتمنى من الله إنه يوجه لنا الخير قياداتنا على أرضنا، يبعث لنا ناس ولاد حلال يمسكوا هالبلد. احنا كثير يعني مرينا في ظروف صعبه جدا جدا.